ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده جايين بلعبه جديده انا ووليد، وفي نفس الوقت ممكن تكون تحدي، فان شاء الله يا رب تكون تعجبكم. انا معايا 6 حاجات في الشنطه هنا اهو، من غير ما هو يعرفهم هم ايه. تمام. وهو معاه وليد برضو 6 حاجات، وانا معايا 6 حاجات اهي، وانا برضو ما اعرفش هم ايه. فهو انا هغمي عيني بالطرحه كده، ووليد هيغمي عينه، وطبعا انا لما اغمي عيني هو هيديني الحاجه في بقي وانا هعرف دي ايه. المطلوب مني ان انا اعرف ده يعني الحاجه ديت ايه هي، ووليد نفس الكلام. فانتظرونا ان شاء الله كده، ويا رب يعجبكم، ودوسوا لايك واعملوا اشتراك. تمام. يلا يا وليد. يلا يا باشا. ازيك يا احمد؟ عامل ايه؟ جاهز؟ جاهز يا باشا التحدي؟ يلا جاهز؟ يلا يلا ابتدي انا الاول. يلا ابتدي. يلا بسم الله. يلا تعالى اربطها لك. حاضر. لف. عمي بالشفايف. ايه ده؟ ايه ده يا احمد ده؟ ايه ده بقى؟ مر قوي. طب ايه، عرفتها ولا ايه؟ سمنه دي يا احمد. ايه؟ سمنه. صح. صح كده؟ ايوه اصل طعمها باين. كويس. صباح الخير. السلام عليكم. ايه ده؟ يلا الدور عليا انا. يلا متأكد؟ يلا الدور عليا انا. ها؟ يلا الدور عليا انا يا جماعه. بابا نعم. والله هجيب الحته بتاعتي. فيني العدة فيني. استنى واحده يا يونا. وليد انا خلصت. ها انا جاهز كده معاك. انا معاك اهو. جاهز؟ يلا يا باشا. استاذنك تفتح بقك. صاحبه ايه؟ يلا. ايه اللي انت جابوني ده؟ ماليش فيه. كل انت ايه اللي جايبه ده؟ دي حاجه مززه قوي، ايه هي؟ بس انا تقريبا كده المزازه دي ما بحبهاش في المحشي ده. ورق عنب. ورق عنب صح؟ تمام. طعمه معروف، انا ما بحبهوش. انزل. يلا يا اخ احمد. يلا يا باشا جاهز. يلا. غميت عينك كويس، اوعى تكون شايف. هجيب ديت. يلا. بابا عايزك تركز. انا قلت سمنه، احمد قال ورق عنب، هنشوف اللي جاي ايه. ان شاء الله اللي جاي يبقى يلا. ان شاء الله اللي جاي خير باذن الله. بامر الله. يلا يا باشا. يلا. يا نهار ابيض يا بابا. يا رب تعرفها. جاهز؟ جاي. عايزك تركز في الطعم ده قوي عشان هيعجبك. تمام ربنا يسترها. عمود جميل قوي. اوعوا تقولوا له عليه، تمام. هو بيحب الحاجات دي هيعرف اسمه. افتح بقك بعد اذنك، هتعجبك قوي على فكره. افتح بقك. يلا امسح معلقه عدل. امسحها. يلا يا باشا. دي مش عاجباه، ده مش انت بتقول بحبها؟ تنزيل ده احمد. ايه ده عارفه ولا؟ ايه؟ ايه ده؟ عارفها ولا مش عارفها؟ مش عارفها بس ناس طعمها. عارفها بس مستردة؟ استنى. ايوه تمام كده. يا نهار ابيض. فكرت بنزين. وليد بيقول لك ايه؟ عارفها بس ناسي طعمها. يلا. يلا يا احمد. يلا انا بقى الدور يلا عليا. يا احمد. الدور عليا يا يلا يا باشا. أحمد. هات الطرح. يلا يا حبيبي. يلا يا احمد. بس عجبتك قوي المره دي، انا عارف انها عجبتك. الجو دي حلو. استنى ايونا. استنى يلا جاهز؟ طبعا احمد ما بيحبش ده. الحته دي عامله زي بتاعت ارنولد، احمد ما بيحبش. بيحب يربطها كده وينسي. يلا يا باشا جاهز؟ انا جاهز اهو.
انا عملت لك فيها ايه؟ جايب لك حاجة جميلة. بابا هيقول عملت لك فيها ارنولد. حاجه احمد بيحبها. الحاجات دي يلا. تعشقها. طالما قلته كده يبقى ما بحبهاش. يلا لا بتحبها. يلا يلا انا جاهز اهو. يلا. دي فاضيه. كل حاجه احمد بيحبها كل. ايه انا هرميها. ايه دي؟ ما بحبهاش. ايه دي؟ ما بحبهاش يبقى عارفها. ايه هي؟ ده زبيب. يلا. صح ولا لا؟ ماشي شغال. هات يا عم احمد. طالما قلته يبقى طب ما حاجه تيجي. هتعجبك يبقى مش هتعجبني طب ما تيجي كده ورا بعض. عشان انا عارف. طب اصبر. لونا. لولو. يلا جاهز؟ جاهز يا حبيبي. هات الباسكت. اوعى تكون عاملها كده ولا كده وتبص عليا. والله. بص كده طيب. والله ابدا. جيب له ايه المره دي؟ هات لي قشطه، هات لي مربى. يلا افتح بوقك. انا بقى حد فلفل. كانت في الجون دي. ماما. اعملوا لايك واشتراك بقى. ادعمونا شويه. يلا. ماما جيب. ماما. نعم. يلا احمد. ايه؟ مولو. يلا جاهز يا احمد. جاهز. عشان بحبك يا احمد. عايز ايه؟ جاهز يا احمد. انتوا مالكوا كده فرحتوا قوي ليه كده؟ في ايه؟ يلا يا حبيبي. دي حاجة حلوة أوي يا عم. يلا. طعمها حلو؟ دي جميلة. يعني حاجه انا بحبها؟ يلا. ده أنت بتعشقها. افتح يا بحبها قوي؟ افتح يا طب احمد. يا رب تكون حاجه حلوه. افتح ابوك قوي يا احمد. قوي يا احمد. هجيب لك سلبه. يعني يلا. افتح اكتر من كده؟ اه. مش هتيجي. يلا. يلا. بسم الله. قول بسم الله. بسم الله. افتح يا احمد اهو. ايه ده؟ مناديل دي؟ لا. استنى كده. اوعى يكون اللي في بالي. ايه هو؟ لو اللي في بالي ده انا مش هقدر. اهو. استنى كده. أنت عارف ايه ده؟ إيه؟ ده عامل زي البامبرز. هو بس. ايه يا عم اللي انت جايبهولي ده؟ تعالى بس. ايه ده؟ في حد يحط بامبرز في بق حد؟ يلا. ايه يا وليد ده؟ معلش يا احمد، اهي اللعبه كده عايزه كده. بس انا جايب لك اكل اكل اكل. عشان تجيب لي سمنه. طب ما انت بتحب السمنه. هعمل ايه؟ يلا. ماشي يا وليد حاضر. يلا هات بقى البتاع. حاضر. هات أوحش حاجة عندك. يلا. بس مش هيجي اوحش من البامبرز يعني. يلا يا احمد. لا أوحش حاجة. اربط يا باشا. شغال؟ يلا حبيبي. يلا. بابا. نعم. وهتكون بغش. هو بقى جايب لي دلوقتي، جاب لي بامبرز، انا بقى هديله حاجه اشد من البامبرز. دي جميلة. بنعشقها. ايه يا احمد؟ فين يا احمد؟ يا احمد. جاهز يا باشا؟ جاهز يا حبيبي. بعد اذنك بقى عشان الاكله دي يعني انت بتحبها قوي قوي، بالذات لما بتكون خارج بره في الشارع. تمام. ممكن تفتح بقك؟ اها. لسانه يا عمو مش بقه. يطلع لسانه. طلع لسانك زي ما لمار قالت. انا شمم ريحتها. هاتي له منديل. هاتي منديل يا لمار. انا بقى بتاعت انا دي اللي قويه. اه منديل. لا مش بناتي.
هاتي يلا فريده. يا لهوي. معجون يا احمد. خد امسح بقك. ماشي يا احمد. المعجون عجبك؟ معجون يا احمد. عجبك المعجون؟ نعمل واحده قصاد واحده يا احمد. ومش انت جايب لي بامبرز، يعني انا عمال ادي لك اكل، يا نهار أبيض. عمال اديك زبده ومستردة، معلش. واديتك جبنه رومي، معلش. تديني بامبرز؟ معلش. انت ناقص تجيبولي مليان. يا نهار ابيض. بابا انت بترجع. يا عمو انت بقى جايب. يلا احمد. لا تعالي فرد هنا. يلا بس يا ريان. يلا يا باشا. يلا. يلا. بسم الله. قولوا لي يلا حاجه حلوه ولا ايه؟ دي جميلة جدا جدا جدا. بجد يا فريده؟ انت بتحبها. يلا. بنعشقها. وانا بحبها. انت بتعشقها يا عم. يلا. يلا يا باشا. انت بتعشقها جدا. انت قام ده. بتعشقها جدا جدا انت جدا. قام ده. طالما قلتوا كده يبقى ما بحبهاش. يلا. يلا يا عمو دي جميلة. يلا. افتح بقي. افتح بقك. يلا بالهنا والشفا. لا نوصفها ليك يا عم. بالهنا والشفا يا احمد. راح تديني معجون. تديني معجون. ما عشان انت بتغمض. يا نهار ابيض. ايه ده؟ خد عيونها. تعال اعمل لايكات كتير. يلا تمام. ايه ده؟ دي باربيكيو؟ لا لا. باربيكيو ديت؟ لا. مش عارفها، مش عارفها. طعمها وحش قوي. صلصه؟ طعمها ما اقولكوش عليه بصراحه، يعني في الاكل بتبقى حاجه وبره الاكل يعني بتبقى حاجه تاني. معايا يا احمد. يلا يا احمد. يلا يا ليه. مفيش صدر فرخه كده ولا حته لحمه؟ مولو. ها؟ مولو. يعني انت اكيد يعني يا بابا. يعني انت يلا يا ليه جايز. يلا يا احمد. يلا يا احمد بس لا انت جنبي كده حبيبي. بابا ده انت بتعشق البتاعة دي. تعشقها. احلى اكلة. احلى اكلة. جاهز؟ جاهز يا احمد. افتح بقك. ايه حمضانه. حمدانة؟ مستردة. لا امال دي ايه؟ خلاص بقى انت خسرت كده. أبيض. ايه خسر اهو، خسر. مايونيز. حمضانه يا احمد. فك يا باشا. يا نهار ابيض. يا نهار ابيض. كده تمام، يلا بينا عليا انا. عليك انت يلا يا احمد. مفيش ميه نار كده حطها في بقك. حرام عليك. يا نهار ابيض. حرام عليك يا بابا. حرام عليك. يلا انا جاهز. احمد ده متوسع عليا قوي. انت راح تحط لي بامبرز. عمو دي احلى حاجه انت بتحبها الصراحه يعني. الصراحه احلى حاجه بتعشقها كده. تعشقها هتلاقيها بالفلوس من الشارع. يلا. بتجيبها بفلوسك. يعني الحاجه دي حلوه؟ ايه؟ الحاجه دي حلوه؟ حلوه بقى. يلا. انا ما اعرفش. طب يلا. انت يا عمو. كل مره تقولوا لي حلوه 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 وتطلع في الاخر وحشه. يلا. دقها بس دقها. يلا. افتح بقي. يلا. قول بقى هي ايه؟ قول ايه ده؟ الله، هي ايه؟ حاجه مسكره قوي. ايه هي؟ قول ايه استنى هي؟ طيب. تعال تاكل الكيس كله يعني؟ قطعتها. خد واحده تاني. لا دي مارشميلو. تمام. مارشميلو. استنى عيونك. تمام. يلا انا. خد يا حبيبي. قسم انت واخواتك يلا. ادي تيتا. تعال. اخيرا يا وليد جبت لي حاجه يا حلوه. نهار ابيض. عمال اكل في بامبرز ومستردة وصلصه. خلاص يا عمو يا معلش. يلا يلا. جاهز؟ يلا بقى. هتجيب لي مارشميلو تاني ولا ايه؟ هتجيب لي ايه؟ يلا بقى افتح بقك. يلا. سكوتش منت معروفه. الله.
الله جميل يا احمد. تمام كده يا باشا. يلا يا باشا. انا اديتك تمام. مارشميلو، انت إحنا اديتني سكوتش مني. احنا النهارده كده خلصنا تمام. واللعبه رب خلصت، تعجبهم بأمر ويا رب الله. اللعبه تعجبكم، ان شاء الله. وان شاء الله تشوفونا في فيديو جديد. مظبوط. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك، وشكرا والسلام عليكم.